إغلاق جزئي لمضيق هرمز، تحذير من المرشد علي خامنئي لترامب قال فيه إن الخطر الحقيقي لا يكمن في حاملات الطائرات الأمريكية بل في السلاح القادر على إغراقها في قاع البحر. حذر خامنئي من أن الأسلحة القادرة على إغراق البوارج الأمريكية أخطر من هذه البوارج. الحرب خلال أيام، هذا ما يقوله مسؤولان إسرائيليان تحدثا إلى موقع أكسيوس الأمريكي وللقناة 12 الإسرائيلية. هذه المرة الحرب ستكون حرب شاملة وستمتد لأسابيع. إسرائيل تتحدث عن اكتمال الاستعدادات الأمريكية وأكثر من 150 رحلة جوية أمريكية حملت عتادا عسكريا خلال الفترة الماضية إلى المنطقة. يقول الرئيس الأمريكي دائما إن جيشه الأقوى في العالم، لكن الجيش الأقوى في العالم قد يتعرض أحيانا لضربة قاصمة لا يستطيع بعدها النهوض. قال المرشد الإيراني علي خامنئي أن امتلاك أسلحة الردع ضروري وواجب، وأنه لا علاقة للولايات المتحدة بالمدايات وأنواع الصواريخ الإيرانية. الصين تمنح إيران السلاح الذي سيدمر المقاتلات الشبحية الأمريكية، والاستخبارات الروسية تعلنها حاملة الطائرات لينكولن ستكون أول ضحايا النيران الإيرانية، بينما ترامب يستعد لخطف النظام الإيراني سريعا، والحرس الثوري يحدد موعد الضربة الأمريكية بطريقته الخاصة، والولايات المتحدة ترسل حاملة الطائرات النووية نحو طهران. الموساد يكشف عن استعداد الحوثيين لتنفيذ مهمة استخباراتية في تل أبيب، بينما تل أبيب تعلن عن سلاح سري وجديد ستستخدمه في إيران واليمن، والإمارات تتهم الحوثيين باستهداف سفنها في البحر الأحمر. المجلس الانتقالي المدعوم إماراتيا يهدد الوزراء المعينين من السعودية بالاغتيال في جنوب اليمن، ونتنياهو يشكر الإمارات ويعلنها محمد بن زايد نفذ كل ما طلبناه منه وأكثر. وتل أبيب تمنح الحركة الفلسطينية مهلة أخيرة، إما السلاح أو عودة الحرب في القطاع، ومفاوضات الحرب الأوكرانية تصل لطريق مسدود، وزيلينسكي يقدم طلبا صادما للوفد الأمريكي. لا مجال للخطأ. الصراع بين إيران والولايات المتحدة وصل إلى حسابات بالغة التعقيد، والرجل الأصفر يريد الحرب لكنه لا يعرف أين يطلق الرصاصة الأولى. نعم، ونقلا عن يدعو تحرنوت، حيث أعلن البيت الأبيض أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يدرس خيار السعي إلى تغيير سريع للنظام في إيران بدلا من الانخراط في حرب طويلة، مشيرة إلى أن واشنطن قد تلجأ إلى الخيار العسكري إذا وصلت طهران المماطلة في المفاوضات. وفي السياق ذاته أفادت القناة 12 العبرية بأن تل أبيب تستعد لاحتمال انهيار المفاوضات النووية بين إيران والولايات المتحدة في جنيف، بعدما أبلغ البيت الأبيض تل أبيب بأن المحادثات وصلت إلى طريق مسدود، وأن طهران لن توافق على الشروط الأمريكية، مع توجيه تعليمات في تل أبيب بالاستعداد وكأن الهجوم على إيران بات وشيكا. هذا وقد أفادت القناة نفسها بأنه بعد الكشف عن استغلال جنود في الجيش العبري معلومات داخلية سرية لوضع رهانات على منصة بولي ماركت، بدأت الاستخبارات الإيرانية بمراقبة المنصة لرصد ما إذا كان مسؤولون عبريون يراهنون على توقيت هجوم محتمل على طهران بهدف تحقيق أرباح مالية، وبالتالي سيتم معرفة موعد الهجوم الأمريكي بدقة. من جهة أخرى، نقلت شبكة CNN عن مسؤولين أمريكيين أن حشد الأصول العسكرية الأمريكية في المنطقة يهدف إلى ردع طهران والإبقاء على خيار توجيه ضربة عسكرية مطروحا في حال فشل المفاوضات، مؤكدة أن واشنطن تواصل إرسال أنظمة دفاع جوي إلى الشرق الأوسط إلى جانب تمديد أوامر انتشار وحدات عسكرية كان من المقرر أن تغادر المنطقة خلال الأسابيع المقبلة. من جانبه، حذر سكوت ريتر المفتش السابق في الأمم المتحدة من أن حاملة الطائرات الأمريكية إبراهام لينكولن قد تكون عرضة للتدمير في حال اندلاع مواجهة مع إيران، قائلا إن الولايات المتحدة قد تخسر سفنها قبل وصولها إلى الشواطئ، وإن حاملات الطائرات نفسها باتت في خطر، مشيرا إلى أن دولا مثل كوريا الشمالية والصين وروسيا وإيران تمتلك قدرات قادرة على تهديد الأسطول الأمريكي، وذلك حسب تصريحه نقلا عن رويترز.
وفي سياق ذاته وجه المرشد الإيراني علي خامنئي تهديدا مباشرا للإدارة الأمريكية، مؤكدا أن إيران تمتلك أسلحة قادرة على إغراق حاملات الطائرات الأمريكية وتحويلها إلى حطام في قاع البحر، واصفا هذا السلاح بأنه أخطر من الحاملة نفسها، وذلك حسب تصريحه نقلا عن وكالة فارس الإيرانية. وعن الاستعدادات العسكرية أفادت وكالة رويترز نقلا عن معلومات استخباراتية بأن الصين سلمت إيران عدة أنظمة رادار من طراز YLC-8B القادرة على رصد أهداف على مسافة تصل إلى 700 كيلومتر. ووفق الوكالة يعد هذا الرادار مخصصا لمواجهة الطائرات الشبحية والصواريخ البالستية عبر العمل بترددات منخفضة في نطاق UHF، ما قد يقلص فعالية تقنيات التخفي المعتمدة في مقاتلات مثل F-35 وقاذفات B-2. أما على الجانب الآخر فقد أشارت الBBC إلى نقل ما لا يقل عن 18 مقاتلة أمريكية من طراز F-35 إلى قاعدة موفق الصلة الجوية في الأردن، وهذا ما يرفع إجمالي الأصول الأمريكية هناك إلى نحو 30 طائرة F-35A و6 طائرات EA-18G و24 مقاتلة F-15E و12 طائرة A-10C. هذا وكما أفيد بأن حاملة الطائرات الأمريكية النووية جيرالد آر فورد قد عبرت الأطلسي لتنضم إلى إبراهام لينكولن باتجاه إيران برفقة نحو 15 مدمرة صواريخ موجهة وعدة غواصات هجومية قادرة على إطلاق صواريخ توماهوك، بينما رصدت طائرة استطلاع أمريكية من طراز P-8A بوسيدون تحلق فوق الساحل الشرقي للسعودية ضمن مهام مراقبة بحرية مكثفة في الخليج. ومن مناوشات الحرب الإيرانية الكبرى تأخذنا التطورات إلى ساحة حروب اليمن التي تقلق المنطقة، حيث كشف موقع والا العبري عن تصاعد المخاوف العبرية من هجوم بري محتمل لحركة أنصار الله الحوثيين في اليمن يستهدف جنوب تل أبيب، وذلك بعد رصد الجيش العبري تدريبات للحركة اليمنية على نماذج تحاكي بلدات ومواقع عسكرية عبرية تشمل مخططات لمداهمة الثكنات ومهاجمة الجنود، ما يشير إلى استعداد الحوثيين لمواجهة مباشرة مع تل أبيب إلى جانب الهجمات الصاروخية والجوية. وفي السياق ذاته كتب الصحفي العبري إيدي كوهين في تغريدة على منصة إكس إن تل أبيب طورت سلاحا سريا سيتم استخدامه قريبا في إيران واليمن، مع صورة توضيحية لسلاح يبدو صاروخيا أو طائرا عالي التقنية مزودا بمؤشرات إلكترونية رقمية تعكس طابعه المتقدم. وفي حادث لافت أفادت هيئة التجارة البحرية البريطانية باشتعال النيران في سفينة شحن خشبية قادمة من ميناء صلالة العماني أثناء تواجدها في ميناء سقطرى اليمني، وسط اتهامات متبادلة تشير إلى تورط عناصر تابعة للإمارات في الحادث بهدف اتهام الحوثيين أو تضييق الخناق عليهم لنزع فتيل الاتفاق مع أمريكا. فهل فعلتها الإمارات لتوريط الحوثيين؟ ننتظر إجابتكم في التعليقات. وعن الصراع الخليجي في اليمن، أصدر ما يسمى بالهيئة التنفيذية للمجلس الانتقالي التابع للإمارات في جنوب اليمن بيانا رفض فيه حضور الحكومة اليمنية الموالية للسعودية في عدن، مهددا باستهداف الوزراء الشماليين وعلى رأسهم وزير الدفاع الفريق طاهر العقيلي، وذلك وفق ما نقلته سكاي نيوز. وعلى صعيد آخر ونقلا عن القناة السابعة العبرية، أبدى نتنياهو اندهاشه من التعاون الإماراتي، مؤكدا أن رئيس الإمارات محمد بن زايد نفذ كل ما طلب منه وأكثر، وذلك وفق ما نقل السيناتور الأمريكي ليندسي جراهام الذي أوضح أن الإمارات كانت شريكا قويا وموثوقا في ظل الظروف الصعبة التي كانت تمر بها تل أبيب. ومن شبكة حروب اليمن العنكبوتية تأخذنا دقائق هذا الفيديو إلى آخر المستجدات على الساحة الفلسطينية، حيث صرح المستشار الكبير لنتنياهو يوسي فوكس بأن تل أبيب تخطط لمنح الحركة الفلسطينية مهلة 60 يوما لنزع سلاحها، محذرا من أن الجيش العبري سيستأنف العمليات العسكرية في القطاع إذا لم تمتثل الحركة للمهلة العبرية وتنزع سلاحها بالكامل، وذلك حسب تصريحه نقلا عن سبوتنيك. ومن سماء الشرق الأوسط الملبدة بغبار المعارك إلى حرب نهاية العالم، ونقصد حرب روسيا ضد أوكرانيا والغرب. سلام تحت النيران.
إنهاء الحرب الأوكرانية لا يقل خطورة عن بدايتها إن لم تكن المرحلة الأكثر خطورة في الصراع على الإطلاق، حيث وصف مصدر في الوفد المشارك بمفاوضات جنيف حول أوكرانيا الأجواء بأنها متوترة للغاية عقب اختتام اليوم الأول للاجتماعات التي جمعت وفود روسيا والولايات المتحدة وأوكرانيا دون الكشف عن تفاصيل حول النقاط الخلافية أو أي تقدم محتمل، وذلك حسب وكالة نوفوستي. وفي السياق ذاته قال الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي في مقابلة مع موقع أكسيوس إنه نصح مستشاري ترامب ستيف ويتكوف وجاريد كوشنر بعدم محاولة إجباره على الترويج لاتفاق سلام يعتبره شعبه فاشلا، مؤكدا أن أي تنازل عن السيادة بما في ذلك انسحاب أحادي من دونباس الشرقية لن يتم إلا بعد موافقة الأوكرانيين عبر استفتاء شعبي. وفي الختام لا تنسوا الصلاة على الحبيب محمد.